السلام عليكم. كانت الغواصة الألمانية يو 35 عبارة عن غواصة من الفئة يو 31، وكانت تعمل في البحر الأبيض المتوسط خلال الحرب العالمية الأولى، وانتهى بها الأمر إلى أن تكون أنجح غواصة يو شاركت في الحرب العالمية الأولى بأكملها، حيث أغرقت 224 سفينة من سفن الحلفاء بإجمالي حمولة حوالي 505,119 طن. كانت الغواصات الألمانية من النوع يو 31 عبارة عن غواصات ذات هيكل مزدوج تعمل في المحيطات، تشبه الغواصات من النوع 23 والنوع 27 في الأبعاد، وكانت تختلف قليلا في الدفع والسرعة فقط. كانت تعتبر قوارب جيدة جدا في أعالي البحار، وكان لديها قدرة متوسطة على المناورة وتوجيه جيد. تم تصنيع الغواصة يو 35 المنتمية إلى النوع 31 الألماني في عام 1912، ودخلت الخدمة في عام 1914. يبلغ الطول الكلي للغواصة ما يقارب 65 متر، وعرضها 7 أمتار، وارتفاعها 8 متر. كانت تستطيع هذه الغواصة صاحبة 971 طن أن تصل على سطح الماء بواسطة محركات الديزل إلى سرعة 30 كيلومتر في الساعة، بينما كانت تصل تحت سطح الماء بواسطة المحركات الكهربائية إلى سرعة 18 كيلومتر في الساعة. كان العمق الأقصى الذي تستطيع أن تصل له الغواصة يو 35 هو حوالي 50 متر. وكان بيتم إدارة الغواصة يو 35 بواسطة طقم من البحارة مكون من 31 شخص، ويتم توجيهها من قبل 4 ضباط. وكان بيبلغ مدى تأثيرها عند السرعة المتوسطة على سطح الماء حوالي 16,000 كيلومتر، و150 كيلومتر عند الغوص تحت الماء. كانت تعتبر هذه الغواصة خلال الحرب العالمية الأولى أنجح غواصة على الإطلاق. قامت الغواصة يو 35 المجهزة ب4 أنابيب من عيار 50 سنتي لإطلاق التوربيدات، ومدفعين على السطح من عيار 88 ملم بإغراق 224 سفينة من سفن الحلفاء. وكان أشهر من قاد هذه الغواصة القبطان الأسطوري لوثر فون أرنولد، حيث قام بقيادتها لفترة كبيرة، ولكنه لم يصبح مشهور بسبب تدميره للسفن بالدرجة الأولى، وإنما بسبب سماحه لركاب سفن الأعداء أن يركبوا في سفن الإنقاذ، وكان بيقوم بتوجيههم إلى أقرب جزيرة قبل أن يقوم بإغراق السفينة الخاصة بهم. بعد انتهاء الحرب العالمية الأولى وهزيمة الألمان، تم نقل الغواصة يو 35 إلى إنجلترا، وفي عام 1920 تم تفكيكها.